تعالوا معنا يا شباب، بدنا نسوي كبة البرغل المقلية. هاي أكلة أمي كانت تسويها وهلأ مرتي بتسويها، كتير حلوة وظريفة. بتاكل لك كم من حبة وانت مش عارف بتكون تغديت، وتخلص عليهم وانت بتنقرش. كتير زاكية وكل العيلة عنا بحبوها. فتعالوا معنا خلينا نسويها مع بعض. أول إشي بنبلش بالبرغل. هذا برغل ناعم ناعم. البرغل عادة عنا بنباع من 1 ل4 بالنعومة. واحد اللي هو أنعم إشي، شوفوا أنعمه. يعني انتوا ايش أنعم برغل بتقدروا تحطوا ايديكم عليه جيبوه. وبدنا نحط عليه كوبين من المي المغلية، وما تستغربوا انها كمية كبيرة او انه صار كتير مرق. ما رح تفرق، رح نتركه يرتاح، رح يمتص كل هالمية ورح يصير حجمه يعني أكبر ويكبر، اللي هو بتتفتح فيه حبة البرغل. هلأ هون بدنا نبلش بموضوع اللحمة. زيت زيتون، واحنا الكمية اللي راح نسويها هلا هي 4 مرات من اللي انت بتحتاجه لهاي الشغلة. احنا بنستعمل اللحمة بشغلات كثيرة، فاذا بدك بالضبط المقادير بس اقسم على 4، اللي هو يعني الزيت، اللي هو البصل المفروم الناعم، وامشي فيها. هلا احنا الوصفة هاي اللي عم نجهز فيها، الوصفة هاي كيلو اللحمة، شوف محلاها. هاي كيلو لحمة مفرومة وفيها الدهن، يعني ما بنتركها بدون الدهن، بنحب الدهن. فهاي الوصفة اللي احنا عم نعملها ممتازة لأكثر من سبب. واحد، ما في داعي تستعمل ماكينة الكبة، وما بنحط اللحمة النية بالقشرة لهاي النوع من الكبة. فهي هون هلأ عم نعمل اللحمة، بنزيد شوية ملح عليها. كمان مرة بعيد، للكمية الكبة اللي رح نسويها بهاي اقسم اللحمة لربع الكمية. وهي معلقة فلفل صغير، فبدال معلقة بتصير ربع معلقة. يعني بدنا شوية رياضيات. بعدين بدنا نزيد عليها السماق. هاي جبنا هذا السماق من المزرعة. بعدين ربع معلقة من القرفة. البهارات يعني راح يجيبوا خميرتها، فراح تعجبكم كتير. بعدين جوزة الطيب، وحركها مع اللحمة بالمقلاية. مقلاية، طنجرة، اللي بدك إياه. هلا راح نزيد دبس رمان، وهذا راح يجيب خميرتها كمان. حاولوا تأكدوا انه دبس الرمان ما فيه سكر مصنع، يعني مش هم حاطين طعمة رمان مع قطر، لا بدنا احنا دبس رمان. راح نزيد هنا الصنوبر. في بعض الناس بحبوا يحطوا جوز بدال الصنوبر. اذا في اي نوع مكسرات تانية بتحبوا تحطوه، كاشو ماشو برضه بصير، يعني انتوا حرين. احنا بنحط هنا الصنوبر. لازم نشوف اذا في حدا بيحط فستق حلبي. شو بتحطوا انتوا بالكب تاعتكم؟ هلا بنرجع هون البرغل، شايفين اخذ كل المية، حتى صار يعني شبه ناشف قد ما شفطها. عطشان عطشان البرغل عنا. بتفتفتوه هيو. بدنا نجهزه هلا لبعض الشغلات زي الملح، صخري او بحري. بعدين بابريكا، احنا بنحب نحط البابريكا، مش كل الناس بيحطوا البابريكا، بس احنا مع الطعم واللون كتير عجبنا. وبرضه بودرة البصل، هاي ممتازة لقيناها. ونحط شوية الطحين. بعدين ربع كوب زيت افوكادو، بزبط زيت زيتون طبعا. ونبلش هلا نحرك فيها. راح تشوفوا كيف اللون راح يقلب للبرتقاني من البابريكا طبعا، بس كتير سهل تشكيلها وتحريكها. وهلا بدنا نضيفها هون بوعاء تاني، عليه شوية زيت عشان ما يلزق. طبعا هل كان ممكن نستعمل نفس الوعاء؟ كان ممكن، بس للتصوير والإنتاج الفني حابين يعني نرفع الليفل، المستوى لهالشغلة. فبنبلش هلا نعجن فيها هاي لحتى نقدر نصير نشكل فيها. لساتها شايفة عم تفرط.
لساتها بتفرط معنا. تضلك انت اعجن فيها عادي زي ما تعجن للخبز والشغلات، نفس المبدأ. بدنا شوي يصير يتماسك على بعض. تقدر تستعمل هراسة، هاي بتهرس البطاطا فيها. تقدر تكمل بإيدك، يعني إحنا عم نفرجيكم الطرق المختلفة بس بدون استخدام أي آلة أو ماكينة. هلأ بدنا نزيد إحنا مي حسب الحاجة. إيش يعني حسب الحاجة؟ يعني إحنا شربناها بس مشان تصير تتشكل وتتماسك على بعضها يمكن تحتاج مية. كيف راح تعرف؟ هلأ بدنا نحاول نسوي لنا حبة كبة هون. تسويها ذويرة أول إشي، وبتحاول بعدين زي ما تقولوا يعمل فيها حفرة وتشكل الحيطان اللي رح يطلعوا منها. بس عم بتشوف هون كيف عم بتفتفت كل إشي، معناتها مش جاهزة. يعني حبينا نفرجيكم إنه إحنا لساتنا شغالين عليها. رح نضيف كمان مي وبنرد بنعجن. وحسب انتو كمان طبعا الطقس عندكم، الرطوبة عندكم ممكن تتأثر شوية بهالشغلة. صح في عندنا مقادير، بس المقادير لازم تكون بلس ماينس، زائد ناقص، حسب الظروف الجوية والظروف المحلية عندكم. هلا نحط شوية زيت على الإيد مشان برضه ما يلزق البرغل علينا. بنشكل الطابة، هي الطريقة الأسهل يعني إنها نسوي فيها. شكلها يعني لا بأس. هيو نبلش هلا نشكل، نشوف إذا عم تزبط. طالما تماسكت الحيطان ومش قاعدة تتفتفت، رح يكون في شوي صغيرة، بس طالما ما عم تتفتفت ونقدر نسويها حيطان رفيعة كتير، احنا هيك بنحبها، معناته احنا جاهزين نبلش نعمل حبات الكبة. كل حبة تقريبا 30 غرام. فانت بتقدر يعني تحط على جنبك الميزان تقعد توزن، او خلاص اذا عرفت قديش الكمية لما تحط ايدك لما تغرفها بايدك هيك برضه بصير. بنبلش هلا نشكل فيها شوي شوي. بتبلش بالطابة، بعدين بتصير تعمل الحفرة وبتصير تقلل آه، الحيطان قديش الخمالة تاعتهم. وحلاوتها انه بتقدر تسويهم كتير رفاع، فهذا بكون كتير زاكي بعد ما ينقلى. وهي هون بنزيد شوية اللحمة، وبتقدر تحط لحمة أقل أكتر حسب انتو. في ناس بحبوا كتير اللحمة أو خفيف اللحمة، احنا متوسط. تمسك الأطراف طبعا، معروف موضوع الكبة بدك تسوي هدول المبوز يمين وشمال. ما بعرف وين اخترعوها ولا هذا، إذا بتعرف قصتها ليش هيك شكلها احكوا لنا. مثلا طول حياتي بعرف انه هاي لما اشوفها هاي هي حبة الكبة. يعني ليش مش مدورة، ليش مش مستطيلة، ما بنعرف. مع انه عندي باك جراوند هندسة بس لساتني ما اخذتش موضوع الكبة أنا. هي كمان واحدة. بنسوي الطابة، نبلش نقور فيها، وبنسوي الجدران تبعونها تكون رفيعة وطويلة. شايفين في زيت فوق دائما مشان ما تلزق الحبة بالايد، هيك اسهل اشي عليكم. ضلكم حطوا شوية زيت، هذا زيت زيتون. هاي كتير خفيفة بتكون. تمسك اللحمة زتها جوا، كتر، قلل، سوي المناسب إلك. يمكن إذا أول مرة بتسويها عادي، يمكن تقدر تجرب تسوي حبات فيها كتير لحمة، حبات فيها قليل لحمة، وتاكلهم وتدوق أو تدوق العيلة وتشوفوا أنتوا كعيلة إيش حابين تعتمدوا عليه. طبعا هلا هون مرات بتلاقي حبة الكبة اختفت مع انه لسه ما قليناها. هلا انا مش من انصار الكبة بدون ما تنقلى، بس عادي مرتي ممكن تاكلها نية زي ما هي، لانه اللحمة مطبوخة والبرغل عادي يعني مش ضروري تطبخه. بس انا يعني بعرفش ليش مش متعود على هالشغلة. لازم نعملكم استبيان نشوف كم من واحد منكم بياكل الكبة النية واللي ما باكلش الكبة النية، ونشوف اذا في
أرقام نقدر نعتمد عليها. فهلأ كلنا جهزناهم هون، شوف ما أحلاهم. وهلأ بنستعمل إحنا زيت أفوكادو، إذا ما في زيت أفوكادو بتقدر تعمل زيت زيتون، إذا ما في زيت زيتون أو أفوكادو يعني الزيوت التانية، بس إحنا ما بنحب نستعمل الزيوت المهدرجة. زيت الأفوكادو بنفضله على زيت الزيتون لأنه ما إلوش طعم. لما نحط الحبة بتستنى شوية قبل ما تقعد تقلب فيها أو تحركها، لأنه بدنا إياه يتماسك أول إشي. إذا بتحاول يعني تحرك فيه كتير ممكن تفرط الحبة، وما بدنا هذا الحكي. وبرضه ما بدنا يعني كتير تطول. شايفين اللون تبعها ما فرق كتير، ما صارت كتير غامقة، مع إنه الكبة يعني بتقدر تتركها أكتر أو هذا. كل واحد عنده شكل، هي لحالها تنطبخ أكتر. عم بتشوف هون صارت بني أكثر من هي برتقاني، بس شوف ما أحلاها. يعني بتدوب بتمك وبدون ما تفرط بإيديك. يعني شهيتونا الكبة يا شباب. وهذه هي الكبة، كبة البرغل المقلية، وصحتين يا شباب.